خبير الميكانيك مقدم لكم من طرف ميكانو المغرب وافريقيا. خوتي الحريفيه، السلام عليكم. بغيت نشارك معكم الجواب للسؤال اللي طرحه علينا السي معاد من مدينة المحمديه. السؤال تيقول: عندي واحد السيارة Classe المانية الصنع 2006، تدير en marche وتتسكت، وملي تنحيد ليها الكابل ديال البومبا ديال ال pression تدير en marche. فيدني الله يجازيك بخير. السي معاد تتسول على السيارة تديماري وكتسكت، وملي كديبرونشي ال connecteur ديال régulateur de pression de carburant تدير en marche. اللي غادي يقربك اكثر صاحبي من ال défaut هي l'appareil diagnostic. غادي تدخل les valeurs réelles وتشوف la pression de carburant في ال ralenti، وملي كديبرونشي هذاك ال connecteur ديال régulateur de carburant، وتشوف في ال code défaut ال détail ديالو واش la pression élevée ولا faible. هادشي غادي يقربك اكثر من المشكل. ولا ما عندكش l'appareil diagnostic والسيارة فيها ال manque de puissance، يعني الطوموبيل فاشلة و l'aiguille ديال ال régime moteur كيترعد، فهنا الاحتمال الكبير هو داك régulateur de pression de carburant اللي كاين في البومبا هو اللي فيه المشكل. كنتو مع خبير الميكانيك، قدم لكم من طرف ميكانو المغرب وافريقيا.